Oui. Bonjour tout le monde. مساء الخير. السلام عليكم المتتبعين والأوفياء لصفحتنا، صفحة جمعية المبادرة للثقافة المقاولاتية Association Initiative pour la Culture Entrepreneuriale AIS. Il a lancé un programme, un projet سماته آفاق après le bac. هذا البروجي باش نذكروا به هو تيهتم أساسا بتقريب الصورة للتلاميذ والتلميذات والطالبات كذلك الطلبة على مجموعة من المدارس والمعاهد والجامعات والكليات المتواجدة عندنا في المغرب. تنحترموا ما أمكن لي شوا ديالكم ولي بروبوزيسيون ديالكم. ومن بين الامور اللي توصلنا بها في لي ميساج بريفي هي اننا نديروا لا فاكولتي ديال الميديسين تاع الدونتير. علاش؟ لان وقع فيها شي تغيير، كاين اللي مهتم انه يدخل لها ولكن بغى يعرف بزاف د الامور عليها، كيف تيقراو، شنو خصو يدير، سميتو ما لي نوت اللي خصو يجيبهم، والافاق ديال نتاع ان ميدسان دونتير. qu'est-ce qu'elle va faire dans sa vie, dans sa carrière après le diplôme نتاع لا فورماسيون. يسعدنا ان نستضيف سي يوسف، الدكتور يوسف. الان هو راه في لا فاكولتي دو ميديسين دونتير في كازا. دونك لبى الدعوه وتبارك الله، شاب طموح ونشيط، يعني قدم مجموعه من المعلومات على لا فاكولتي دو ميديسين دونتير في مجموعه نتاع المواقع، وتا حنا استضفناه لانه بخبرته باطلاعه على الامور وشنو واقع فيها غادي يفيدكم اكثر فاكثر. الهم ديالنا والهدف ديالنا هو اننا نوصلوكم ونقربوكم اكثر من المدرسه اللي محتاجين ديروها ولا نعطيوكم فكره عليها. دونك سي يوسف، دكتور يوسف، مرحبا بك في جمعيه المبادره للثقافه المقاولاتيه ايس. مرحبا بك. تشكرك الاعضاء كاملين على تلبيه الدعوه وانك قبلتي تقاسم معنا شنو عندك، تجربتك، كل ما يمكننا نستافدوا منك في مجال طب الاسنان. اذا تنقول للمتتبعين الصفحه اللي تشكرهم دائما الاوفياء لها، الى عندكم اي سؤال، الى عندكم اي اقتراح، حنا منفتحين اننا نقراو الاسئله ديالكم ويجاوب عليها ان شاء الله الدكتور يوسف مباشره في هذا اللايف على صفحتنا في الفيسبوك. دونك سي يوسف، الكلمه لك، تقديم يعرفوك فين سنه انت، شنو تدير، اين فاكولتي، ولك الكلمه سي يوسف. شكرا أستاذي على الاستضافة. يحصل لي الشرف أنني نساهم في هذه المجموعة ديال اللايفات اللي قدمته للطلبة المستقبليين والتلاميذ ديال البكالوريا. يوسف بالشقر، كاتخيام اني ميديسين دونتير، كازابلانكا اف ام دي سي، و اكسترن في لو سي اش يو ديال كازابلانكا. وي دونك بالنسبه لي زابريفياسيون تيقولوا الطلبه لاقاش تيوالفوهم في المجال ديالهم بانهم تيدرسوا في الكليات. دونك قال لكم الاف دي ام سي سا دير فاكولتي، ياك سي يوسف؟ فاكولتي فاكولتي دو ميديسين دونتير كازابلانكا. الميديسين دونتير كازابلانكا. دونك بالنسبه للرباط تقول لهم شنو تقولوا لاصحاب الرباط؟ اف ام دي ار. دونك شحال بالفاكولتي كاينه، شحال من الكليه تاع طب الاسنان اللي عندنا في المغرب تابعه للدوله او تابعه لوزاره التعليم؟ انتم تابعين لوزاره التعليم والتربيه، ياك؟ وزارة التعليم العالي ووزارة الصحة. بالنسبة لعدد الكليات، كاينين جوج ديال الكليات اللي عمومية. كاينة كلية طب الأسنان بالدار البيضاء، والثانية في الرباط. بالنسبة للدار البيضاء كتكلف بكل كاع التلاميذ اللي كاينين في جنوب المغرب لو سود، ابتداء من كازابلانكا لتحت. وبالنسبة الكلية ديال الغابة كتكلف بالشمال ديال المغرب، غابة لي زونفيرون والشمال. بالنسبه لي زوتر فاكولتي، كاينين 3 زوتر فاكولتي اللي كاينين في لو سيكتور بريفي. وي دونك كاين اللي تيهمو لو سيكتور بريفي، اون بو هذيك الساعه من بعد نناقشوه مع ضيوف اخرين، ولكن بما ان يوسف تنتمي لو سيكتور بوبليك نتاع لا فاكولتي دونتير، دونك يمكن يعطينا شي تعريف مبسط او يقرب الصوره للتلاميذ المقبلين على التوجيه في هذا المجال تاع طب الاسنان. يقول لنا ما هي كليه طب الاسنان بصفه عامه؟ بصفه عامه، كليه طب الاسنان هي كليه ذات استقطاب محدود. كتاخذ عدد من التلاميذ اللي ممكن نقول متفوقين في البكالوريا، اللي النقطه ممكن تكون ما بين 16 90 90 حتى ل 17.
وبالنسبه للسنوات الماضيه تقريبا من السنه الماضيه باش نهبطوا هاد لو سوي حيتاش فريمون طالع ولاو كيختاروا بزاف ديال التلاميذ اللي غيدوزوا الكونكور. مثلا في العامين الماضيين كانوا كياخذوا حتى 3000 تلميذ يدوزوا الكونكور ولو سو كيبقى طالع. داكشي علاش ولاو كيختاروا حتى 4000 تلميذ 5000 تلميذ اللي ممكن يدوزوا. وبهذه الطريقه لو سو ينقص شويه ولا هبط ل 16 80 16 90 تقريبا. وبالنسبه لسنوات الدراسه كيوصلوا ل6 سنوات. النظام القديم كما قلت الاستاذ كانوا 5 سنوات ودابا ولاو 6 سنوات. وبالنسبه لهاد 6 سنوات كيفاش كيتفرقوا؟ كاين سنه اولى ممكن نقول مشتركه بين الطب العام وطب الاسنان، كيكون فيه كل ما هو ممكن نقول فوندامونتال لي ماتيير فوندامونتال اللي غادي يخليوك تكتسب المهارات باش تفهم ما هو متقدم اكثر، مثلا البيولوجي الهيستولوجي ولا الشيمي لا بيولوجي موليكولير ولا الشيمي كما قلت. وكيبقى واحد الموديول صغير اللي هو انيسياسيون على ميديسين دونتير كيخليك تنفتح على المجال ديال طب الاسنان. سورتو تيكون بنادم باقي جديد دونك خصهم ياخذ لي نوسيون دو باز ولا لي ماتيير فوندامونتال اللي يمكن له يتبازا فيها اون ديغي ان ترونكو ما بيناتكم ما بين كليه طب الاسنان وكليه الطب العام. ممكن تفرقنا لقاش راه هناك فرق اللي تيدخل لكليه طب الاسنان راه تيخرج من بعد ديك الساعه طبيب نتاع الاسنان، وكاينه الكليه اللي هي الطب العام. يمكن دير لنا هذا الفرق ما بيناتهم، وان التلاميذ اللي تيمشيو لهنا ماشي هما اللي تيمشيو لهذه الكليه، كل كليه وعندها واحد النظام خاص بها. بالنسبه للكليه اهم الكليه ديال طب الاسنان بالطبع كما قال الاستاذ كتخرج دكتور في طب الاسنان، والكليه في الطب العام كتخرج دكتور في الطب العام اللي هو الطب البشري. طب الاسنان كيتكلف غير بالكافيتي بوكال كل ما هو اسنان وعلاقته بالاعضاء الاخرين، ولكن هذا لا زعما كنقراو لا سيميولوجي اللي هي الامراض ديال الجسم كامل، حيت كما قلت الاغلبيه كنقولوا لا كافيتي بوكال هي المرآة ديال الصحه ديال الانسان. من لا كافيتي بوكال كنشوفوا كان ممكن اورينتيو لو باسيون يمشي ديال تحاليل شي حوايج اخرين ونديبيستيو دوطخ مالادي. بالنسبه للطب العام وطب الاسنان في سنوات الدراسه ابتداء من هذا النظام الجديد تقريبا ولا 6 سنوات. هي الطب العام كتكون عندهم باقي سنه سابعه ديال بيغمون براتيك. تيبقى لهم سنه تاع البراتيك وانتم تتخرجوا من بعد 6 سنوات وتاخذوا الدبلوم تاع دكتور طب الاسنان من بعد لا تيز، من بعد لا سوتنونس ديال لا تيز. وي من بعد لا سوتنونس. دونك هاد 6 سنوات اللي تدوزوها قبل ما ندوزو ل6 سنوات والدراسه اللي تتكون في كليه طب الاسنان، كيفاش يمكن يلتحق؟ لقاش من قلت لي مثلا راه طاح لو سوي ل 16.80 حتى 17، يعني هذا راه طايح، يعني بشحال هادي تطلع كانوا 17 تيكونوا في لا ليست داتوند. دونك المعدل مرتفع اللي تيطلبوه بالنسبه للتلاميذ والتلميذات الحائزين على شهاده البكالوريا. والتخصصات تاع الباك اين شعبات تقبل اي شعاب، ولا كاين شي شعاب بالضبط اللي تيدخلوا لا ميديسين دونتير؟ بالنسبه للتلاميذ اللي كاينين في البكالوريا الشعب اللي كيقبلوا في الميديسين دونتير هما الشعب العلميه، يعني كل ما هو علمي سيونس فيزيك ليس في تي وميم سيونس مات. والشعب اللي ما كيتقبلوش هما ليكونومي الاداب لا ليتيراتور، حيتاش كيخصو دي باز اللي ديال المواد العلميه باش تبدا لا بروميير اني. بالنسبه للولوج كما قلت كيكون اون بري سيليكسيون ا بارتير دو لا نوت ديال البكالوريا اللي ديال ريجيونال بروميير اني بكالوريا ريجيونال 25% والثاني 75%. 60 دونك تعتمدوا على النقطه نتاع الريجيونال والناسيونال وتحسبوها بلو طون تاع 25 ريجيونال 75 اللي هي ناسيونال. وي ابري لا بري سيليكسيون
لا فوالا هذه كدار باغ انترنيت. ابخي كتكون لا دوزيام ايتاب لا فاز ديال لو كونكور كيدوزو فيه التلاميذ 3 مواد اساسيه اللي هي الفيزياء الكيمياء والمات الرياضيات والاس في تي. والرياضيات والاس في تي. وي البروغرام كيكون اون جينيرال لو بروغرام ديال البكالوريا، سوف كو كيتزادوا بعض المواد القليله في الاس في تي، مثلا المناعه. يعني الانسان ضروري التلميذ ضروري يبريباري مزيان الكونكور ويطلع على لي كونكور القدام، هكا غادي تسهل عليه المأموريه بزاف. بالنسبه ليكري كيفاش راه في لو سيت يمكنكم تلقاو جميع الامتحانات او نتاع لي زيبروف نتاع لو كونكور نتاع الميديسين دونتير كاينين في الانترنت، يمكن لكم تدربوا عليهم. سورتو تكون عندكم يمكن مده تعطيكم لي زيبروف دقه وحده الطريقه باش تدوز اجراء الامتحانات الكتابيه. لو فوليوم اورير ديال كل ماده كيكون نصف ساعه، يعني عامل السرعه كيلعب دور كبير. نصف ساعه لكل ابروف، يعني ساعه ونص كتكون تقريبا ساليتي 4 ديال زيبروف. 4 ديال لي زيبروف كاملين. وبالنسبه للصعوبه كما قلت يا استاذ، كاينين ديجا لي كونكور، هو صعب يعني خاصو اون بريباراسيون. ما يمكنش تكون دوزتي الباك وجبتي نقطه جيده جدا وتقول الكونكور انا قاد عليه اذا ما كافياش النقطه، ما كافياش بوحدها. ما اذا كافياش. باش ننصحهم من يجيو يدوزوا لي كونكور ان شاء الله، شنو خصهم يديروا؟ اون بريباراسيون انتونس. ممكن كاينين دي شين في يوتيوب اللي كيخليوك تبريباري، وفي نفس الوقت كاينين بالنسبه للاشخاص اللي ما كيقدروش يديروا اون اوتو فورماسيون يقراو بوحدهم، كاينين دي سونتر ديال لا بريباراسيون اللي كيعطيو ان باك ديال ميديسين دونتير فارماسيون بريباراسيون ديال هاد لي 3 فاكولتي، حيت اون جينيرال كيكونوا لي كونكور متقاربين بزاف في الاسئله. سينون كما قلت كاينين دي يوتيوب اللي فريمون كثار الانسان الا كانت عنده العزيمه ممكن يدير بوحدو ياك ديال بوحدو يبريباري بوحدو. وي وتخدموا بالكرونو، يمكن بريباريتو بالكرونو، تحطوا الكرونو لي زيبروف تشوفوا واش تستوفيو 3 دقائق وتشوف واش قاد عليها ولا لا. دونك وهذا العام باقي مفتوح الكونكور ايكري ولا تلغى بالنسبه ل لا فاكولتي نتاع الميديسين دونتير؟ لو كونكور ايكري باقي كاين، وكاينين معلومات كيقولوا انه غادي يكون في الاسبوع الاول من شهر 8. لا من شهر 8 في اوت. شهر 8 بالنسبه للفاكولتي بعد ميديسين جينيرال ديال كازا. هادشي اللي كاين في الكواليس لحد الساعه. اذا ما كاينش شي حاجه اللي هي رسميه، ولكن ممكن للناس اللي مقبلين على يعني باغي يدوز الميديسين ميديسين جينيرال ولا ميديسين دونتير يوجد راسو لو موا لا بروميير سيمين تاع لو موا اوت. ديال بلو تار غيكون كما قلتي شو تنقال. لكن الكواليس هادشي اللي فيه شهر 8 9 ان شاء الله. ان شاء الله. دونك ما بين شهر 8 و 9 وجدوا الكرونو، قلبوا على لي زيبروف، دخلوا اليوتيوب وبريباريو لي كري ديالكم الا كنتم من الناس المولوعين ولا تتحبوا. لاقاش كاين اللي هذا يعني الميديسين راه تيدخلها عن حب وعشق وتتكون حلم ديالو من الصغر، يعني ماشي تتفرض عليه. سورتو ان لو سو ديالها طالع، يعني تيحطها حلم باش يحقق داك لو سو يجيبو في الباك، ومن بعد تيدير يعني راه تيضربوا تمام في لا بريباراسيون بور افوار ولا ريوسير لو كونكور. دونك هذا كيكون دافع. وبالنسبه لك سي يوسف، كيفاش جاك التفكير انك دير الميديسين دونتير؟ واش كنتي تبغيها من الصغور؟ كان داك الجانب النفسي ديالك هو اللي مهم في الاختيار؟ بالنسبه للدافع كما قلت انا شخصيا لي زيتود ميديكال اون جينيرال كانوا الحلم ديالي. اون جينيرال كنت كنقول سوا ميديسين جينيرال دونتير فارماسي، كنلقى راسي في كل ما هو الطب. وفي الحقيقه بهذا المنبر نغتنم الفرصه باش تنحيي جميع زعما الاطر الطبيه، لا الطب العام لا الطب التخصص لا طب الاسنان، كذلك الطاقم نتاع التمريض اللي في الحقيقه في هذه جائحه كورونا والكوفيد 19 انهم كانوا في راس المدفع، يعني عرضوا راسهم للخطر، وشحال من واحد يعني بعد على عائلته. علاش؟ هادشي كامل باش يسهروا على راحه المواطنين. في الحقيقه من هذا المنبر تنوجه لهم تحيه عاليه للطاقم الطبي بجميع التخصصات ديالو. دونك كان هذا حلم نتاع يوسف وحققه الحمد لله، انه كان تيميل للجانب ما هو طبي، وفي الاخير
اختار ميديسين دونتير، ومن تختاروا في الكتابي وتطلع سميتكم في الكتابي، شنو تيوقع من بعد؟ واش كاين شي تيست اوغال ولا تيكون ديريكتومون الالتحاق بكليه طب الاسنان؟ بالنسبه للكتابي كتكون بعدا اون ليست برينسيبال اي اون ليست داتونت. وي الحاجه مزيانه في طب الاسنان هو انه لا ليست داتونت فريمون كيتهزوا الناس بزاف من لا ليست داتونت. تقريبا ممكن شحال يقد يوصل تقريبا العدد اللي تيتهز من لا ليست داتون؟ كيكون ان كلاسمون مثلا لا ليست داتونت كيكونوا فيها 400 واحد، ممكن يتهزوا حتى ل 300 350. اذا هذه مساله مزيانه بالدونتير. فريمون مزيانه حيتاش اصلا هذوك اللي دوزوا الكونكور كتلقاهم ديجا دوزوا، كتكون مدارس كتكون اخرى. عندهم كتكون عندهم نقطه مرتفعه، يعني كيكونوا دوزوا جينيرال دوزوا فارماسي، كيبقاو البلايص هي بيناتهم في لا ليست داتونت. تبادل بيناتهم البلايص. كيبقاو بيناتهم اون جينيرال. يعني كنقول للتلاميذ الا كانوا في لا ليست داتونت يلفو با لاشي، غالبا غادي يتهزوا. ابخي كيما في شهر 9 كتكون اون ابل ديال لا ليست داتونت، كياخذوا الناس اللي كاينين، من بعد كيكون الالتحاق بالدراسه ان شاء الله. بالدراسه دونك ما عندهمش ان تيست اوغال، ما كاينش في الميديسين دونتير كاع، وتا في الميديسين جينيرال في لا فارماسي ديريكتومون بري سيليكسيون كونكور اكري بريسيليكسيون ومرحبا بك تقرا طب الاسنان او الطب العام او الصيدله. دونك اون فوا، وهذا سي ان افونتاج انه تياكد عليه يوسف انه راه تيوصلوا حتى 300 400 واحد في ليست داتون تيعيطوا بانهم باش يلتحقوا، لان الاغلبيه اللي تيكون عنده معدلات مرتفعه تيتقبل تقريبا بجميع المدارس والمعاهد المغربيه. تيبقى له هو ديك الساعه شنو تيدير؟ الاختيار ما هو انسب لشخصيته ولطموحاته. دونك ملي تلتحقوا بالسنه الاولى كيف شرتي لها في الاول انكم تقراو ترون كومان، تقراو كاملين نفس المواد يا طب عام يا طب الاسنان. من بعد تلتحقوا بالسنه الثانيه. السنه الثانيه واش دوزوا امتحانات في اخر السنه ولا تيحسبوا لكم شي ان سيستيم عندكم سبيسيال بور لا نوتاسيون لاني بروشين؟ لو سيستيم اللي كيبدا من لا بروميير اني هو سيستيم ديال سيسيون نورمال، سيسيون د راتراباج. لا سيسيون كتكون لو بروميير كل سنه كتفرق على 2 سيمستر، كل سيمستر كينتهي بامتحانات. اون سيسيون نورمال مثلا لا بروميير سيسيون كتكون في شهر غالبا جونفيي، في شهر واحد، ولا سيسيون الثانيه كتكون في ديال السيمستر الثاني كتكون غالبا في شهر مي. ومن بعد كيكون اون سيسيون ديال لو راتراباج اللي كيجمع امتحانات الدوره الاولى والثانيه. كتكون كنساليو بلي راتراباج، يعني ماشي كل سيسيون نورمال كيجي من بعدها سيسيون د راتراباج، لا. كندوزو اون بروميير سيسيون، وي فوالا كندوزو لا بروميير سيسيون. دوزيام سيسيون عاد كيكون لي راتراباج في اخر المطاف. بالنسبه المواد كيتجمعوا كوم موديول، كيكونوا مثلا 2 ماتيير في شاك موديول حتى كاع 3 ماتيير، وكل ماتيير خصك تنجح فيها باش في الاخر تجيب نقطه في الموديول اللي اكثر من 10 في كل موديول باش ما تدوزش الغاتراباج. دونك سينو ضروري هي 10 هي اخر نقطه اللي يمكن لا موجبه انك ما تراترابيش من 10 للفوق. 10 الفوق في شاك موديول. شاك من موديول بعد في شاك موديول من الى جبتي اقل كيكون اون سيسيون د راتراباج بوغ كتكون يعني فرصه ثانيه. كيما المشكل اللي كيكون هو انه لا سيسيون د راتراباج الا ما جبتيش فيها اقل من 10 ما يمكنش مثلا دوز للسنه الثانيه وتهز وتدي معك داك الموديول. وي ضروري تكون مستوفي لكل المجزوءات باش تدوز للسنه الثانيه والسنه الثالثه ان شاء الله. ان شاء الله. دونك كانوا تسمعوا بزاف بانه كان تغيير في كليه الطب الاسنان وفي كليه الطب العام، على انه كانت واحد لا ريفورم. هذيك لا ريفورم كانت الا ما كذبتش 2015 وقعت من ريفورم 2015. يمكننا تهضرنا على لو سيستم قديم والسيستم جديد اللي وقع، لقاش كاين اللي ما عرفش هذه المستجدات في مجال كليه طب الاسنان او الطب العام. بالنسبه للمستجدات ديال لا نوفيل ريفورم، الفرق بينها وبين كنسميوها لونسيان ريفورم، النظام القديم والنظام الجديد، اول حاجه هي سنوات الدراسه. سنوات الدراسه انتقلت من 5 سنوات ل6 سنوات. السنه السادسه في طب الاسنان اللي تزاد كما كيقولوا غتكون بيغمون براتيك، يعني غيكون فيها هي لا كلينيك. والفرق الثاني كما قلت هو من ناحيه الامتحانات.
كانوا كيدوزوا ماتيير باغ ماتيير وي وكان ممكن تطلع معك ان كريدي. دابا وي ولينا كندوزو بالمجزوءات وبلي موديول لي وشاك موديول وشاك موديول اونتر لي موديول كيكون ان ديكالاج. يعني بريسك شاك سيمستر كيكونوا فيه 4 موديول وكندوزوهم في جوج ديال 2 سمان وكيكون دابا ان خصهم ديكالاج. يعرفوا المقبلين دابا الجداد راه ما بقاتش الكليه اللي تعطي بالاسنان تتقبل الكريدي، يا اما تفاليدي وتعطيها لي نوت ديالها، واما شنو تيكون الحل الاخر الا ما فاليديتيش وما جبتيش لا موين تاع فوق 10 في المواد، واش تعاود العام ولا كاين هذه الحاله انك تعاود العام ولا كاين الحل قليله؟ كاين الحاله ديال تعاود العام ولكن ماشي كثيره لدرجه مثلا سي با يعني ماشي بغاو يسقطوك. لا ما انت ما بغيتيش ماشي تنجح. فوالا لو سيستيم ماشي سيليكتيف حتى لدرجه مثلا نقول لك لي كلاس بريباراتوار كتكون النسبه اللي كتعاود اللي كدير 5 دومي اكسيتيرا. حنا لا زعما باش تعاود العام كيكونوا شي واحد عندك شي ظروف ولا ما بغيتيش ولا ما بغيتيش وحده فيهم. شي واحد دونك ظروف كيف قهريه ولا ما بغيتيش. كيف قال الدكتور هشام، دونك راه لا ريفورم جديده نتاع لا ميديسين هو انه ما بقاتش في الدونتير 5 ans دو فورماسيون ولا ديتود، مي ولات 6 ans 5 سنين تدوز ما بين هو النظري والتطبيقي. بيان سور غادي نرجعوا نهضروا على هذه القضيه نتاع لي ستاج، ولكن السنه السادسه كلها كيف قال سي يوسف كلها تتكون هي براتيك سور تيران، دونك تتخرج للدومين انك تتبراتيكي. وبالنسبه للمواد تعطينا نظره عامه على المواد المدرسه في كليه طب الاسنان. بالنسبه للمواد كما قلت في الاول كاينين دي ماتيير فوندامونتو ودي ماتيير ابارتونون لا ميديسين دونتير. لي ماتيير فوندامونتو غالبا كيكونوا في لا بروميير اني وفي الى كاع كيمشيو حتى لو بروميير سيمستر في لا دوزيام اني. ديال وي كيكون فيه شي حاجه فريمون دو جينيرال الى درجه كتقول راسك واش انا نيت في الدونتير ولا لا. كيقراوك البيولوجي، كيقراوك علم الاجنه لومبريولوجي، كيقراوك ليستولوجي التشريح، كيقراوك الاناتومي ديال لو كور كاملو من الفوق حتى لتحت وكيسالي بواحد الموديول اللي كيخليك كتنفتح على الدومين سميتو لينيسياسيون على ميديسين دونتير. بالنسبه لا دوزيام اني كيبدا الدونتير بروبرمون دي، كيبدا كاع لي ماتيير اللي كتبدا لا تيوري اللي كتخليك تبراتيكي لي ماتيير ديال الدونتير، وكيكونوا دي ترافو براتيك اللي بلا نوفيل ريفورم. لي اونسيان ريفورم كانت سميتها لي ترافو براتيك، دابا سميتهم لي زاكتيفيتي بري كلينيك. دوك لي زاكتيفيتي بري كلينيك كنخدموا في دي مانكان، كنخدموا في دي مانكان مجسمات، يعني ماشي في بنادم تتعلموا بعدا في الماكا عاد تمشيو للانسان باش ما تخسرولوش. فوالا كنخدموا دي زاكتيفيتي انتونسيف دي مانكان. كاع لي سوان اللي ممكن يداروا في لا كافيتي بوكال كنديروهم في دي مانكان في لا دوزيام اني وفي لا تروازيام اني. لا تروازيام اني كنساليو لي زاكتيفيتي بري كلينيك كاع كيكونوا عندنا كاع المهارات اللي كيخليونا ندخلوا لو تيران اللي هو لو سي اش او. كندخلوا ليها بارتير دو لا كاتريام اني. لا كاتريام اني ولا سانكيام اني كيكون مثلا لا كاتريام اني كنقراو في الصباح لا تيوري وفي العشيه كندخلوا لا كلينيك. دونك لا كلينيك تتبداو تدخلوا لها من الكاتريام اني في لازيتود في لا فاكولتي. فوالا ا بارتير دو لا كاتريام اني. هادو تيتسموا التدريب ديال ستاج، يمكن ندخلوهم في خانه التدريب ياك تسموا التدريب الاستشفائيه. وبالنسبه لطالب في طب الاسنان في لا كاتريام اني شاك ايتيديون كيكون عنده ان باسيون، كيكون عنده ان باسيون اللي كيدير ليه لي سوان ديالو. بالطبع كيكونوا دي بروفيسور دي ريزيدون و دي سبيسياليست اللي كيراقبوا لي زاكت اللي كيدير ليكسترن طالب. دونك معكم توجور معكم واحد المصاحبه وتاثير اللي هو لاصق اما في المجال النظري او في المجال التدريبي التطبيقي اللي تتخرجوا له في تتباشروا عن كتاب. وصراحه يعني تنسمعوا عليكم ملي تيجيكم دي باسيون اي تو تلقاو لا كومبيتونس عندكم اون كاتريام اني، يعني باقي ما تخرج، باقي ما تعطات له سوتونا لا تيز ديالو دكتورال بالنسبه للدونتير، وتتلقى تبارك الله انه مؤهل
يقوم بمجموعه من التدخلات الطبيه في مجال طب الاسنان. وكلمه جميله تتقال في حقهم انهم تيقول لك ميرسي دو روندر لو سورير او باسيون، تترد لهم ديك الابتسامه ديالهم، وتتبقى هذه انطباع جميل وعلاقه جميله ما بيناتكم كطبيب الاسنان وما بين يعني ان باسيون. دونك بالنسبه للتدريب سي بون، عرفنا بان من الكاتريام اني تيخرج الطالب اللي يتابع الدراسه ديالو في كليه طب الاسنان باش يباشر العمليه ويكتسب مهارات ميدانيه ويطبق داكشي اللي خداه نظريا في اطار الدروس النظريه وتيسولوا والنظريه والتطبيقيه. دونك عندكم نتوما واش عندكم ان سيستيم انترن ولا اكسترن بالنسبه لي فورماسيون؟ واش بزاف تدخلوا مثلا عندكم الانترنت تجلسوا فيها ولا كل واحد فين تيجلس عندكم لو شوا في الاختيار ولا اوبليغاتوار تكونوا دي انترن؟ لا ما كايناش مالوغوزمون، ما كايناش الانترنا. وي يعني كاع الطلبه اغلبيه كيكريو بيناتهم، كتكون اون كولوكاسيون اونتر لي زيتيديون في لي زابارتمون اللي كاينين حدا لي فاكولتي. حتى لي فاكولتي. سينو كاينه لا سيتي يونيفرسيتير اللي بغاها، وي وكاين الترام اونتر لا سيتي يونيفرسيتير و لا فاكولتي. الحمد لله تنظن انكم في كازا قريب لكم واحد ستاسيون ترام ميم مسميناها يمكن بالكليات ياك محطه. دونك كاين هذا فاسيليتي دو ترونسبور فاسيلمون انك تلتحق بالكليه لمتابعه الدراسه. وبالنسبه تنسمعوا واحد لو تيرم تيتقال في الدومين دو ميديسين، هو تنقولوا هذا ان ميدسان انترن. شنو يمكن لك تقول لنا على هاد التسميه، على هذا لو كونسيبت، فوقاش يتسمى ان ميدسان انترن؟ Voilà. Pour un médecin interne ou l'internat, احنا عندنا un concours ماشي الانترنت الداخليه. انا هذه باش تفسروها لك اللي تيسمعوا الانترنا تيقولوا يمكن تكون عندهم انترنا يعني داخليه تيجلسوا فيها، وما لا ان كونكور هو اللي يفسر لكم سي يوسف. سي ان كونكور ديال لو ريكروتمون ديال كاع التوظيف الانترنا اللي ممكن دوزو à partir de la 5e année, à partir de la 5e année ولا la 6e année. وهذا الكونكور كيخليك تكون ان ميدسان انترن وتكمل في لو دومين بروفيسيونيل مع لا فاكولتي. كدوز الانترنا اللي كيكون فيها عامين، من بعد كيكون عندك الحق دوز نيشان الريزيدانا. لا ريزيدانا هي لا سبيسياليتي. كدوز ابارتيغ من الانترنا كدوز الريزيدانا اللي هي لا سبيسياليتي وكدوز فيها 4 سنوات. وحسب الريزيدانا اللي دوزتي كاينين دو تيب، كاينه ريزيدانا بينيفول وكاينه ريزيدانا كونتراكتويل. بور لا ريزيدانا بينيفول ممكن دوز لا سبيسياليتي ديالك وتمشي لو دومين بريفي، ما تبقاش في لا فاكولتي. pour la résidana contractuelle كتسني une contrat اللي minimum après la spécialité ديالك minimum تجلس معهم 8 ans تخدم في le CHU comme étant un DNS, comme étant un spécialiste في la faculté. وهذا لو ديبلوم الا كملتي في هذا المسار كيخليك تكون حتى بروفيسور في لا فاكولتي. الا دوزتي الريزيدانا ديالك وليتي سبيسياليست ممكن دوز لو كونكور ديال لاسيستانا ديال البروفيسور. اللي جميل هو انه تاكد دكتور يوسف انه كان عندهم واحد حتى هو واحد النظام داخلي تيشتغلوا في اطار التدريس بكليه طب الاسنان، هو انك متى تلتحق السنه الخامسه او السادسه انك بامكانك تدوز واحد الكونكور اللي تختاروا منه عاوتاني. شحال تختاروا سي يوسف تقريبا في الميدسان انترن؟ تقريبا من لا بروموسيون اللي فيها 120 واحد كيتختاروا 10 الناس، الا زادوا كاع في لي بوست كيكون 20 بوست. 20 دونك نتوما بكم في بروموسيون 120 واحد. دونك نسبه قليله وما تيديها. دونك اللي عنده كفاءه وعنده عزيمه انه باغي يديها ما بين 120 ويهزوا 10 ولا 20، اذا النسبه يمكن قليله في حق اللي تيتابعوا الدراسه ديالهم بكليه طب الاسنان. ولكن راه تيختاروا كيقولوا لا كريم دي زيتيديون لانهم يقدوا يغامروا معاهم ابخي في الريزيدانا اللي تدوز فيها 4 من بعد شاك سبيسياليتي. يعني من تتساليو 6 سنين ما عندك سبيسياليتي، الله عندك بحال الا قلنا طب عام بعد الفوق. كيكون فوالا كيكون ضروري
تزيد 4 سنين ولا 5 سنين باش دير شي تخصص في مجال طب الاسنان. سميتو مجال التخصصات السي يوسف اللي كاينين ما بعد 6 تاع لا فورماسيون، سميتو اللي تيقراو؟ بالنسبه للتخصصات اللي كاينين تقريبا كاينين 7 ديال التخصصات. كاين وي تخصص اورثوبيدي دونتوفاسيال اللي هو تخصص ديال تقويم الاسنان، نعم الى تخرجتي منه كتولي ان اورثودونتيست. كاين التخصص ديال لا بارودونتولوجي اللي هو التخصص ديال امراض اللثه والفم، والفهم. وي كتكون ان بارودونتيست. وكاين التخصص ديال لا باثولوجي دونتير اللي هو التخصص ديال الجراحه، لا شيورجي ولا باثولوجي اللي هو التخصص ديال الجراحه، كتخرج ان شيورجيان دونتيست. كاين التخصص ديال بيدودونسي اللي هو بيدودونتيست مكلف بالاطفال، طب الاطفال. وكاين التخصص ديال بروتيز فيكس اللي فيكس. هو وي اطقم ثابته، لي فيكس بروتيز كونجوانت. وكاين التخصص ديال بروتيز ادجوانت اللي هو الغير ثابته، الاطقم الغير ثابته، لي دونك دونتيي موبيل. وي اللي تيكونوا 7 تخصصات، يعني ما سهلاش. وضروري خصك تكون ميدسان انترن عاد دير التخصص، ولا يمكن لك عندك شي طريقه اخرى باش تدوز كاين للتخصص؟ الطريقه الثانيه هو تكمل 6 سنوات ديالك، تاخذ لو ديبلوم ديالك ديال دكتور اون ميديسين دونتير، وي ودوز الكونكور ديال الغيزيدانا. بون دونك كاين ضروري كاين كونكور اخر مثلا انت تسوتوني الدكتوراه ديالك وتاخذها وتمشي نيشان بلا ميدسان يعني انترن، تاخذها ديريكتومون بان كونكور وتولي تقبل في الغيزيدانا وتدوز ديك الساعه التخصص اللي بغيتي. دوز التخصص اللي بغيتي. الامتياز اللي كاين في الانترنا هو انه الا ديجا دوزتي الكونكور ديال الانترنا ما كتبقاش دوز الكونكور ديال الغيزيدانا، كدوز نيشان الغيزيدانا اوتوماتيكمون. اوتوماتيكمون. آه. والبارتيكولاريتي حيتاش طب الاسنان كاينين مسارين، كاين سواء هذا اللي بروفيسيونيل تبقى في لا فاكولتي، وكاين المسار الثاني اللي الاغلبيه كيديروا هو لو سيكتور بريفي، تحل طون بروبر كابيني وتخدم. دقيقة جبتي هاد القضيه ديال السيكتور بريفي بالنسبه لطبيب الاسنان، واش من تيتخرج من كليه طب الاسنان يمكن له يفتح الكابيني، ولا خصو يقضي بعض السنوات في مجال يعني في مجال الدوله يخدم مع دي زوبيتو في الدوله عاد يفتح الكابيني ديالو؟ اون فوا شديتي الدبلوم كتقيد في هيئه اطباء الاسنان بالمغرب، وكيكون من حقك تحل طون بروبر كابيني. يمكن كيكون هنا تختلفوا على الطب العام، الا لقاش الطب العام يمكن ملزوم عليه يدوز شي سنوات في الخدمه نتاع البوبليك عاد يلتحق بالطب الخاص. الطب العام كتكون عندهم السنه السابعه كيدوزوها اجباريا في المستشفيات العموميه. العموميه من بعد ممكن يحل الكابيني ديالو الا تخرج. الاشكاليه اللي كتكون هي انه الاغلبيه ديال لي بوست ديال الريزيدانا سو سون دي بوست كونتراكتويل. اشنا دونك هي وي كونتراكتويل؟ كونتراكتويل. وي فوا دوزتي الغيزيدانا تي اوبليجي تبقى معاهم 8 سنوات على الاقل. هادشي اللي تيديروا في الوظيفه نورمالمون العموميه، خصك تقضي ولا خرجتي خصك تخلص لهم الفلوس اللي داروا لك الفورماسيون. فوالا ديال الفورماسيون. المشكل في الطب العام هو بعض الخطرات حتى الا كملتي ديك 8 سنوات ما وقدمتي لا تيطلقوكش، ديميسيون ما كيقبلوهاش. ما هذا هو تيقبلوهاش. هذا هو الاشكال. اذا تيبقى دابا كل واحد وكيفاش تيفكر الحياه ديالو المهنيه من بعد ما تيقبل الدكتوراه في الطب سواء طب الاسنان او الطب العام. تتبقى الاختيارات واش تدير واحد الاستراتيجيه وتخطيط انك تخرج وتتغامر. شي مره كاين اللي تيغامروا انهم كاين اللي تيدير الغيزيدانا وتيندم تيقول لك كنتي ساليت ومشيت خدمت في الخاص وحليت الكابيني ديالي. وكاين عاوتاني كل واحد، ولكن تتبقى خصوصيات كل دكتور تيشوف المستقبل ديالو وحسب تالي مويان. كل حاجه عندها المزايا ديالها وعندها السلبيات ديالها. ولكن تسمعوا مثلا هنا في الرباط تيقولوا بان لا ميديسين عندهم الانترنات تعطيهم فين يسكنوا، سورتو لي ميدسان انترن، ولا لا ما عندهمش سكن حتى بالنسبه لمختلف الكليات الطب لا، ما كايناش اون انترنت ديال نتاع لا لا ميديسين. ديال وي الميديسين.
وتا الميدسان انترن ما يمكنش عنده الحق انه يوفر له السكن مثلا في ديك السنوات نتاع الاشتغال؟ لا لا، حيت ابارتيغ ديال الا كنتي ميدسين انترن كيكون عندك واحد التعويض ديال 3000 درهم شهريا. هذا هو الامتياز اللي كاين، اما السكن لا. دونك تيكون هذاك التعويض وتنظن انه غير كافي بالنسبه لكم، محتاجين انه دونك تيبقى انكم نتوما تديروا اموراتكم عاوتاني بطريقتكم، وكل حاجه كيقولنا كل توجه كل مدرسه كل معهد عنده مزايا وعنده سلبيات، والانسان اللي تيختار شي طريق الا سون سا ريسبونسابيلتي في هذا لو شوا. بعيدا عن الجو نتاع الدراسه النظريه والتطبيقيه والتدريب، واش هو عندكم في الكليه نتاع طب الاسنان دي زاكتيفيتي اللي تيتسموا باغا يونيفرسيتير، تديروا شي انشطه ثقافيه موازيه اللي تتخرجوا من هذاك لو ستريس؟ تنعرفوا بان مهنه الطب صراحه راهي اللي تيقول سهله، كلشي تيحلم كان اللي تيقول ما كانش نولي طبيب، مي راه باش تولي طبيب راه ما سهلاش، تيضربوا تماره لا في لا فورماسيون ديالهم لا في لا ديوري ديالهم. دونك اليا واحد لو ستريس عليكم durant la formation. واش تحيدوا هذا لو ستريس بدي زاكتيفيتي بارا يونيفرسيتير في اليونيفرسيتي ديالكم؟ بيان سور كاينين دي كلوب في لا فاكولتي اللي كيخليوك كما قلتي ديجاجيو شويه داك لو ستريس. كاينين دي كلوب مثلا لو كلوب سوسيال دونتير، كاين لي كلوب ديال الميوزيك، كاينين با مال دو كلوب، والطلبه عندهم الحق ياديريو، وبا مال داكتيفيتي اللي كيكونوا. وكاينين دي زاكتيفيتي كاع من الدومين ديالنا، كيكونوا دي كارافان ميديكال، كيكونوا دي بريفونسيون في دي زيكول. وهاد الحوايج كيخليوك تستمتع او ميم طون تكتسب مهارات في في الدومين ديالك نيت. وكاينين الجمعيات ديال طب الاسنان كيمشيو معاهم الطلبه في البوادي، كيقدموا في الحملات الطبيه اللي كيكونوا هذا بالنسبه موضوع زوين، واحد الموضوع في العقد القافلات الطبيه. ونزيد ناكد يعني واحد الشكر الخاص من واحد الفئه نتاع يعني والاغلبيه ديالهم اللي تيمتهنوا مهنه الطب، انهم تيديروا قافلات طبيه على طول السنه مجانا، وتمشيو للدواور للقرى وتعطيو داك لو سافوار فيغ لو سافوار اتر ديالهم الناس اللي محتاجين لهم. يعني تحيه عاليه للطاقم الطبي اللي تيسهر على هذه القوافل، وتلقاهم في صراحه كل مره تسمع قافله مشات لواحد الدوار دات بعض المساعدات الطبيه، سهرات على انها دير حتى العمليات اذا كانت في الامكان هي اوليه. يعني هي لكم ولا دائما حاضر عند الاطباء بكل امتياز. ويمكن هذا غاس للبارا يونيفرسيتير يعني تشتغلوا في جمعيات اللي تجمعكم كاطباء الاسنان، وتتعطيو واحد العون بدون مقابل، ولو انه بارفوا تجي بان الطب ما يرحمكش، الطب الخاص ما يرحمكش، ولكن انت الحمد لله كاين. هضرنا على بحال هذه الامور اللي شاركتي فيها السي يوسف في حملات ولا في قوافل طبيه في القرى، سورتو في القرى اللي محتاجه الدعم ديالكم. كاينين جمعيات كما قلتي، جمعيات مهنيه وجمعيات ديال الطلاب. كل عام كينظموا قوافل طبيه، وكاين قوافل طبيه في القرى كيكونوا فيها اطباء، وكيمشيو الطلبه باش يقدموا يد العون ويديروا لورغانيزاسيون ويعاونوا في لورغانيزاسيون ديال دوك القوافل. كما قلت هاد القوافل فريم هما كدير الخير في الناس، او ميم طون كدير الخير في راسك، كتكتسب معرفه، الحمد لله، كتدي معك الدعاوي ديال الناس. الحمد لله، هذا اكبر خير تديروه وتتقبطوه، الحمد لله. و- وكتجي بحال الا نشط، بحال الا كنتي اصلا بحال بلان الا مشيتي دينيرجي. لشي حدا واخا مشيتي تخدم. والله واخا مشيتي تخدم كتولي بحال الا جاي من شي سواغي ولا شي حاجه. شوف وهذا هو اجمل احساس يحس به الانسان، ذاك القيمه الانسانيه اللي تتضفى على اي مهنه. تيقولوا بصراحه بان الطب والتعليم هما في الدرجه الاولى هو مهن يعني اجتماعيه. يعني لما كانش لا كونسيونس المنتهي لهذه المهن راه شباب، وهذه يعني شهاده مبشره يتقدم على المبشر بان شاب تيحس انه بعد ثمره ان عام كله حيويه ونشاط، لقاش قدم واحد المساعده الناس المحتاجين والامس الحاجه بها. شكرا للجميع الطبيه صراحه وحتى لجهاز التمريض. سؤال
مكتوب دابا من عند كوثر ممكن نجاوبوا على سؤال السي يوسف. الناس يقدروا يديروا مثلا المراد ممكن دونتيغ عندكم كاينه بوسيبيليتي ولا تقدروا من بعد مالوغوزمون لي باسريل ما كاينينش. لي باسريل كاينه في لا فارماسي ابري 2 ans ديال لا بيولوجي ممكن تدفع لا 3 اني في لا فارماسي. سينون ميديسين جينيرال او دونتير مالوغوزمون لي باسريل ما كاينينش. الحاله الوحيده فاش كتدخل هي اون بري سيليكسيون ديال الباكالوريا وسيليكسيون ابري وسيليكسيون ديال الكونكور. دونك ها هو الجواب انه لا بوسيبيليتي اللي كاينه اون سول بوسيبيليتي اللي تيديروا لا فارماسي. لا فارماسي عندك 2 ans في لا بيولوجي في لا فاكولتي تقدروا انكم تدفعوا باش ديروا لا 3 اني في الفارماسي. سي بوسيبل مي دونتير اي ميديسين جينيرال ما كايناش هذه القضيه مالوغوزمون. يقد تكون اون اوتر ريفورم ابري لا ريفورم دو 2015 ويتبدلوا فيها هاد المعايير نتاع الالتحاق دونك تاكد بان الجانب بالنسبه للانشطه اللي تقوموا بها في وسط الكليات مثلا وتتنفتحوا بها على المجتمع من غير القوافل الطبيه. تعطينا شي امثله اللي تديروها في كليه الطب الاسنان بالدار البيضاء. بالنسبه لكل كلوب كيكونوا فيه عده لجان، كيكونوا لجان ثقافيه كينظموا دي كونفيرونس، كنجيبوا دي كونفيرونسي دو اوت غام وكيقدموا للطلبه المحاضرات في الاختصاص ديالهم. كاينين لجان علميه اللي كيعاونوا الطلبه اللي عندهم مشكل في اي طالب كانت عنده مشكل في ماده. لي كلوب كينظموا دي مونطورا بحال دي كور مزيان هذه دي مونطورا سوبليمونتير وي دي كور سوبليمونتير. وكاينين الطلبه اللي عندهم مشكل في الاعمال التطبيقيه في لي زاكتيفيتي بري كلينيك كيكونوا دي توتورا اللي كيخليو الطالب ينمي القدرات ديال لا ديكستيريتي مانويل ديالو. وكاينين لجان اخرى، كاينين دي بريفونسيون في دي زيكول، كنمشيو المدارس الابتدائيه والثانويات والاعداديات. وكاين حملات تحسيسيه، كاين توجيه، كنمشيو للثانويات وكنديروا فيهم التوجيه. وتنديروا حتى التوجيه عبر اللايف وهذا الشيء اللي تديروا دابا مع التلاميذ والتلميذات المقبلين. وكاين با مال دو شوز، كاينين نوادي ديال الموسيقى، وكما قلت سيغتانمون لي زاكتيفيتي اللي كيبغيو الناس الطلبه بزاف هما ديال القوافل الطبيه. القوافل الطبيه. دونك نتوما مارغري ستريسيتو تتميلوا عاوتاني لجانب اخر هو ما تتغفلوش الجانب الفني في حياتكم الشخصيه اللي تتبدعوا فيه وتتحيدوا شي شويه داك لو ستريس، وكيتديروا توفقوا ما بين الجانبين، ما بين ما هو يعني دراسه وامتحانات اللي في الحقيقه تتكونوا منهمكين فيهم بدرجه قصوى، وما بين الحياه الجامعيه او الحياه بالكليه خارج اسوار لي زونفي والاقسام ولي زوبيتو. بالنسبه للتوفيق بين الدراسه ولي زاكتيفيتي باراسكولير، الاغلبيه كتكون البدايه ديال السنه كيكون نشاط في الذروه ديالو، كيكون قمه النشاط. وبالنسبه لشهر 9 10 11 اون فوا كيقربوا لي زيكزام كاع لي كلوب كيحبسوا لي زاكتيفيتي ديالهم باش يخدموا مع راسهم باش يخليو الطلبه او موا ديال البريباراسيون، وما يكونوش دوك لي زاكتيفيتي عائق النجاح ديال الطالب. وبالمناسبه تنشكروا الدكتور تهامي الوزاني التهامي اللي خلانا ان بتي كومونتير في لاباج ديالنا، حتى هو من المناضلين في مجال الطب صراحه، واللي تدعم دائما الشباب، يا الشباب في مجال الطب او اي حاجه يمكن لها تفيد الا وهو حاضر في هذه المبادرات اللي تتكون 100% انسانيه. شكرا دكتور تهامي الوزاني التهامي. شكرا كوثر على السؤال ديالك. تنتظر اذا كان شي اسئله ولا توضيح من طرف الدكتور يوسف انه يزيد يفيدكم فيها فمرحبا، على اننا نكملوا الحديث الشيق معاه اللي بصراحه تنستافدوا من كل معلومه عطاها لنا. كاين جانب اخر هو تنهضروا على
الميتي ولو ديفي ديالها، يعني التحديات نتاع مهنه الطب او كليه الطب والاسنان. شنو يمكن لي قلنا يوسف على هذا الجانب نتاع التحديات؟ التحديات اللي كاينين في طب الاسنان هو انه واحد المجال اللي هو حي، كل يوم كيبانوا تغيرات عده. خصك تكون ديجا ديما اون اجور ميز اجور ديال اجور ديال لي فورماسيون ديالك. اون فوا تزكى غادي يهرب عليك العلم بزاف. كل شيء. ديما كاينين تقنيات جداد اللي كيخليو واحد متميز على الاخر. يعني وي يعني البحث ولي فورماسيون خص ديما الطالب يكون فيهم، وحتى بعد التخرج خص ديما تكون مع تبحث على التقنيات الجديده وتكون تحضر لي كونغري، تشارك في ندوات، وسورتو عندكم نتوما لي كونغري تيتنظموا سنويا على المستوى الوطني ولا على المستوى الدولي، وتيكونوا مفيدين لقاش تقاسموا فيهم كل المستجدات على سورتو في المجال مثلا طب الاسنان. شنو كاين في المستجدات، لا في مثلا الالات والمعدات الطبيه، ولا حتى في عالم الجراحه، ولا حتى في عالم تقويم الاسنان او ما يشابه او له علاقه بالمجال نتاع التخصص ديالكم. بالنسبه للطالب سنه لا فورماسيون ديالو، خدا لو ديبلوم الدكتوراه نتاعو في الطب من كليه طب الاسنان. تيبقى له جوج الاختيارات، اما يختار الخاص واما يختار العام. هضرنا على هاد الجوج الجوانب دكتور يوسف الا كان ممكن، وشرح لنا المزايا والسلبيات ديال كل اختيار اللي تيختاروه يعني الحاصلين على دبلوم الدكتوراه في مجال طب الاسنان. بالنسبه للاختيار كيكون اختيار مفصلي الحياه ديال داك الانسان، يعني غادي ياثر عليه الحياه ديالو كامله. كاين كامله. المجال العام والمجال الخاص. الاغلبيه ديال الطلبه كيختاروا لو سيكتور بريفي. اون فوا كيتخرج كيبقى عامين، 2 3 قبل ما يحل الكابيني ديالو، كيدير دي فورماسيون، كيخدم في دوطر كابيني. يعني ماشي لابد اون فوا تخرج تحل طون بروبر كابيني باش تخدم. كتخدم كوم اسوسيي ا دوطر ميدسان، كتشد ان رومبلاسمون، كتشد تو الكابيني نتا اللي كتسيرو لطبيب اخر، اما شاد ان كونجي، اما اون جينيرال لي كونجي دو ماتيرنيتي ديال لي ميدسان فام. كتشد الكابيني حتى كتكون عندك خبره في التسيير ديال العياده، وتعرف حيتاش لا كليونتيل ولا لا باسيونتيل اللي كاينه في لو سي اش او ماشي هي ديال الكابيني، بريفي صحيح. ماشي هي ديال البريفي، حتى كتعرف تكون تعامل اكزيجونت، ياك تكون اكزيجونت نتاع البريفي، لاقاش يعطيو فلوسهم دونك خصهم لا كاليتي دو سيرفيس. بريفي بلوس اكزيجونت. كاين اون جينيرال حتى في زعما ما تكونش نظره سوداويه على البوبليك، حتى البوبليك كاينين دي بروفيسور دو اوت غام اللي كيمشيو معاك في نقطه نقطه. يعني لا فاليداسيون ديالك ما كتفاليدي لاكت حتى كيكون بريسك لا بيرفيكسيون. يعني واخا وصراحه انت زعما يعني بالتجربه يعني بلا كونيكسيون ديالنا ولا لونتوراج اللي تيحيط بنا وتيمتهنوا مهنه طب الاسنان او الطب العام، صراحه مستوى عالي في الدقه، مستوى عالي في الخبره، والدليل على انه تجرى عمليات لا على مستوى طب الاسنان ولا على مستوى الطب بصفه عامه في مستوى عالي من التكنولوجيا، وتتنجح العمليات. يعني كي قلتي في الحقيقه راه الطب يعني العمومي راه ما عمره يطيح في المغرب، بالعكس راه هو غادي دائما في التطور، وتلقاوهم اللي خدموا اللي في الطب العام راه هما اللي في الطب الخاص. يعني ديك لا كومبيتونس اللي عندنا في البوبليك راه لا ميم هي اللي في البريفي، دونك تيكون هناك واحد التكامل. انا تنعتبره تكامل ما بين الطب العام والطب الخاص، كل واحد عنده شروطه، كل واحد عنده طقوسه، ولكن تيبقاو بجوجهم سو سون دو دومين كومبليمونتير. ما فوالا. نميزو ما بين حتى واحد، ما نقولوش هذا زوين هذا خايب، مي تلقاو كل بالنسبه حاجه وعندها بالنسبه للجوده سي. كاينه النقطه السوداء في الطب العام هو لا كاباسيتي داكوي. كاينين الناس ولكن لا كاباسيتي داكوي ما كثيراش. وبالنسبه اما لك بالنسبه للمعدات موجود، هذاك الماتيريال تو الحمد لله موجود، بالنسبه بالنسبه للاساسي موجود، نعم. ولكن ما آه، يمكنش يغطي لجميع الشرائح ديال المجتمع لاقاش كاين عدد كبير. وكي قلتي صحيح ما كاينش الاطباء ولا الاطقم الطبيه اللي يمكن لها تباشر العمليه بداك العدد الكثير اللي تتوافد عليكم في مجال الطب. هي
البنيه التحتيه صحيح. دونك كي قلنا الاختيار الانسب الاغلبيه شنو تيمشيو يفكروا في انهم يديروا دي كلينيك ديالهم بيرسونيل بريفي. كيمشيو جبتي لو السيكتور بريفي الا كان ممكن تسمعوا هذه الهضره بانه لي ميدسان دونتير ملي تيبغي يدير ان كابيني ديالو عنده واحد الامتيازات في القروض في الكريدي باش ايكيبي الكابيني ديالو بمعدات. واش هذه القضيه صحيحه؟ كاين شي امتيازات عندكم في المجال تاع الطب الخاص؟ بالنسبه لي كريدي كاينين دي كريدي دي بانك كيديروا دي زوفر سبيسيال لي ميدسان دونتيست نوفو ديبلومي باش يجهزوا لي كابيني ديالهم. ولكن كما قلت ماشي ما كيبقاش الكريدي اوبليغاتوار اون فوا تخرجتي خصك تاخذو باش تحل الكابيني ديالك. ممكن تخدم في دوطر كابيني حتى تكون عندك اون سيغتان سوم، ولا كيبقى كما قلتي لو كريدي هو الا بغيتي تاخذو، ولكن هو ماشي الحل ماشي آه، اوبليغاتوار. سي با ماشي كاين اللي تيختار جوج طرق، كاين اللي تيمشي يخدم ويضرب تماره شويه في ديك السنوات جوج السنوات من بعد التخرج ديالو تيجمع واحد الحصيصه باش يمكن له يديماري لو بروجي ديالو في الكابيني. سينو كاين اللي تيكون مزروب وما عندوش الوقت انه تيمشي يدير ان كريدي بور ايكيبي الكابيني ديالو. وعندكم هذا الكريدي يعني بفوائد تفضيليه بالنسبه لكم كاطباء الاسنان؟ كاينين فوائد تفضيليه كما قلت عده بنوك في لي كونغري كيكون ان ستوند ديالهم وكيديروا دي باك بور لي ميدسان باش بالضبط بور تجهيز ديال لي كابيني دونتير. واحد السؤال زوين بغيت نسولو لك ونبغي الجواب ديالو نسمعوه هو ويسمعوه حتى المتتبعين الصفحه. كيف حاس براسك وانت دابا في كليه طب الاسنان؟ الشعور ديالك الداخلي وانت انك حققتي واحد الحاجه اللي كنت بشحال هذه تتحلم بها؟ الشعور الشعور بالفخر الحمد لتاش لله الحمد اولا لله. حققت ذاك الحلم، وثاني حاجه هو انه كل عام كنتاكد انني في المسار الصحيح. سورتو ملي كتدخل لا كلينيك وكتسولاجي اون دولور، حيت كتبدل شي حاجه في الانسان انت اللي كتخدم. مثلا كيجي عندك واحد كدير ليه اون اكستراكسيون اللي كانت مبسطه شحال هادي وكيدعي معاك، ولا واحد جايب اون بولبيت جاي يسنى عطيها الصداع عافيه وانت الصداع. كدير ان سولاجمون ديال ديك لا دولور، و انت كتكون اون ساتيسفاكسيون ليك انت ولذاك الباسيون. وكيكون كما قلت تاكيد ديال انه انت في المجال اللي اصلا باغي. صحيح. دوك هذه هي قمه الانسانيه في مجال الطب في هذا التخصص، انك تدير واحد العمل وتتحس بالفخر فيه وتحس بانك اديتي واحد المهمه انسانيه اكثر ما هي يمكن صحيه ولا ان عندها واحد المقابل مادي. دونك هذا الشعور هنا علاش بغيت هذا الجواب هو اننا نقدموا نصيحه للناس اللي يعني التلاميذ اللي باغيين عاد يتوجهوا في التخصصات ديالهم ما بعد البكالوريا. فكروا في شي حاجه اللي تكونوا فخورين بها من بعد الباك، ديروا الحاجه اللي تتبغيو، وهذيك الحاجه اللي تتبغيو راه من بعد نقدروا نتلاقاوكم ابخي 2 زون 3 زون في واحد المباشر ولا واحد اللايف وتعاودوا لنا بنفس القصه نتاع الدكتور يوسف انه مرتاح وتزيد عام على عام يتاكد بانه الى في لو بون شوا في سا كارير ابخي لو باك. تبارك الله عليك السي يوسف، نتمنوا لك يعني مسيره مهنيه موفقه ان شاء الله ونسمعوا عليك كل خير كل خير في المجال المهني. كاين واحد الجانب غفلنا ما هضرناش عليه، هما المخاطر ديال المهنه. اي مهنه عندها واحد المخاطر. المخاطر نتاع مهنه طب الاسنان فين يمكننا نحصروها وفين يمكن لها تتجلى؟ المخاطر ديال المهنه هو عدد ساعات العمل. الى تعديتي واحد الفوليوم اورير ممكن يكونوا دي ريبركسيون سور الصحه ديالك. اذا كتكون في نعم. اون بوستور كتكون في واحد لا بوستور اللي هي شويه صعيبه الى بقيتي فيها مده طويله. يعني طبيب الاسنان خصوصا خصو لو فوليوم اورير ديالو ما يخدمش بزاف، ما يكترش على راسو، و ميم طون يكون ان سبور بقى يدير لو سبور ديال باش يديفلوبي لا سوبليس ديال الجسم ديالو. ديالو و وي. بريسك
الخطر الاكبر هو هذا تقريبا، هو ديك لا بوستور اللي كيبقى فيها الطبيب الاسنان الا كنت على راسو غادي دير ليه مشاكل صحيه. صحيه. دونك احسن حاجه هو يدير داك التوازن ما بين هو مهني ويشوف شويه حياته الخاصه ويدير شويه الرياضه باش يحيد عليك لو ستريس، باش غدا يمشي بواحد المعنويات عاليه، وباش يقابل حتى المرضى ديالو بواحد لو سوريغ، بواحد الابتسامه. لاقاش هذيك الابتسامه نتاع الطبيب تداوي يمكن 50%. هي داك التعامل الانساني اللي تتعاملوا مع يعني لي باسيون راه هو تقريبا نصف العلاج، ومن بعد تيكون اهل انه بسعدات عليه التدخل ديالكم في او وصف الادويه. ما فكرتوش يكون شي طريقه باش ديروا لو ترافاي اللي تقولوا له تيلي ترافاي؟ ما كاينش تداوي في الاسنان اترافير ا ديستونس هكا في لايف وداويو. لقاش دابا كاين معدات حديثه خرجت، يمكن المصنع الاساسي في هذه الامور المانيا يعني تتخرج معدات حديثه في مجال طب الاسنان. بقاو تيديروا عمليات عن بعد. واش طب الاسنان وصل لهذا لو نيفو انه يمكن له يجري فحوصات ويتدخل ا ديستونس؟ بالنسبه لطب الاسنان فيه دو فولي. كاينين دي باثولوجي، دي مالادي اللي ممكن تعالجهم باغ تيلي فيزويل، يعني ممكن اون بريسكريبسيون ديال ان ميديكامون يسولاجي لا دولور، ولكن لسوء الحظ اغلب ديال لي مالادي كاينه خاص اون انترفونسيون بيرسونيل ديال لو ميدسان. سينو داك الدواء كيكون غير شي حاجه اللي بروفيزوار، شي حاجه اللي كتعطل بها مودعه. الحاجه اللي تابعك. وي. ما يمكنش بالعكس تضرك السوسه كاينه وتيبقى الدواء بشويه بشويه، دونك خصك ضروري تمشي باش تحل المشكل ديالها. الانترفونسيون سور بلاص. وتبارك الله. يمكن نصيحة للناس اللي باغيين طب الأسنان، ياك تيبغي الدقة وتكون فنان في يديك باش تتعامل مع أسنان. هذا الجانب كيفاش تنظروا له نتوما يعني كأطباء في مجال طب الأسنان؟ بالنسبه للدقه ابارتيغ لا دوزيام اني لي بروفيسور كيدخلوا ليك كتولي ان مانياك ديال لا بريسيزيون. حيتاش الحساب ديجا السنه صغيره كتحسب بالمليمتر، يعني وي. خصك فريمون تحيد داكشي اللي خصو يتحيد ويبقى داكشي اللي خصو يبقى. بالعكس كندخلوا في واحد الحاجه اللي هي ليتيك، اللي هي الاخلاق. الا حيدتي شي الأخلاق. حاجه اللي خصهاش تحيد نعم. كتولي إذا كونتر ليتيك. كونتر ليتيك. ودون تحيه من هذه المناسبه تنحيو جميع لي بروفيسور اللي تيسهروا على التاثير ديالكم، لا النظري ولا التطبيقي. راه في الحقيقه ملي تتقول من السنه الثانيه وانك تضبط لا بريزيزيون تاع الدقه، دونك هذا راه يعني راك تاخذ خبره كبيره وتاثير في مجال اللي هو ما ساهلش، هو مجال الطب. لقاش في بعض الاحيان تكون كي تنقولوا ما بين الحياه والموت. يمكن له انه طبيب ينقذ لك حياه ويسعد ماشي فرد، يسعد اسره كامله وتسعدوا البشريه. شكرا للمهنه ديالكم، مهنه المتاعب، وفخورين اننا استقبلنا الدكتور يوسف مباشره وقبل انه يعطينا من وقته، ولو انه راه هو عنده انشغالات تبارك الله كثيره، ومع ذلك ذاك الجانب الانساني اللي تيكون في القوافل هو برهن عليه. فهذا الجانب الانساني انه توجه التلاميذ والتلميذات المقبلين على اجتياز البكالوريا ان شاء الله وباغيين يديروا كليه طب الاسنان او كليه الطب بصفه عامه. اخر كلمه نخليها للسي يوسف يختم بها، وتنشكره مجددا. كنحييك استاذ على هذه البادره اللي بالطبع غادي تعاون بزاف ديال الطلبه، اللي غادي تفتح لهم العين ديالهم على المدارس اللي كاينين في المغرب، وغادي تلعب دور محوري في الاختيار ديالهم. وشكرا جزيلا على الاستضافه، وبليزير دو فو ريفوار بروشينمون ان شاء ان الله. شاء الله باقي غادي نتعاملوا في مواضيع اخرى بدون تاكيد، لاقاش لبسنا فيك بانك عندك ديك القابليه، وانك اي حاجه فيها المساعده للغير الا وغادي تكون حاضر فيها. نتمناو ان الشباب ديالنا يكونوا هذه المواصفات، باش حتى مواصفات هي مبادئ اللي خصنا فيهم كانسان عادي نشوفوا كطبيب او كمهنه اخرى. تبارك الله عليك يا سي يوسف، شكرا على المشاركه ديالك في اللايف ديالنا على صفحه الفيسبوك شكرا. المبادره للثقافه المقاولاتيه. تنشكر جميع المتتبعين المباشر، والى اللقاء في موضوع اخر. انتظروا مفاجاه الغد يوم السبت ان شاء الله. مع السلامه.